السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. تحقيق أهداف المنتخب الوطني. أنا الهرماش الحسين، سائق مهني سيارة الأجرة الصغيرة، مدينة مراكش. لا كاين الأجواء الحمد لله، قضية زوينة، الناس موجدين لكأس إفريقيا، مراكش مبهجة بالمعقول. لا كاين الإقبال، تيجيو الناس قبل الناس. طريق المطار اليوماني تعامرة والناس داخلين لمراكش. مراكش اللي عايشين فيها واجدة بالمعقول، والمدن الاخرين تا هما راه كيبانوا مخيرين موجدين ان شاء الله. ايه قلنا مع غادي يدي المنتخب، غادي يدي كاس افريقيا. لا لا ان شاء الله المغاربة ولاو كيلعبوا الدراري المغرب، غادي نجيبوه ان شاء الله. ثالث سميتو اللي جبناه ان شاء الله، حتى هذا راه ديال المغرب. اخويا انا اش نقول لك، انا محال واش خالعني حتى حاجة مع المغاربة، مع شت اللعب ديالهم دروك. انا هاز غير اسميتو اجنبي اليوم تيوريني اسميتو ديال المغرب، اللعب اللي لعبوا في الاخر اجنبي. قال لك شوف المغاربة ولاو كيلعبوا، قال لك مجاهدين. ان شاء الله ويناه يبرا ان شاء الله، الله ينزل ليه العفو، وبيناه يتعاون معنا في الكاس افريقيا. راه كيلعب هذاك الولد، الله يسترو، الله يسر ليه، بغيناه يتعاون يرجع يلعب يتعاون معنا.